السلام عليكم لي زامي. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا هاد السيكشن كونتنت ديال الباج ديالنا، غادي نكملوا داك الكونتوني اللي باقي. فغادي نزيد ماي سيرفيس سيكشن، هي هذيك كرييتها. طابيوها باش الفيديو ما يكونش طويل عليكم، ما بغيتش نبقى نطابي. طابيو هادشي اللي درت انايا. عندنا سيكشن وسطها ان ديفرو، وسطها كاين جوج ديال شايلدز، كاين الاول ليفت ماسك وكاينه ارتيكل هنايا اللي غادي نعطيها كوم كلاس. رايت ارتيكل. اوكي، نديرو هنا واحد 11 هايفن. دابا سيرو طابيها ورجع. صافي طابيتوها، دونك غادي نبداو دابا نديرو ستايلين. دابا عندنا واحد الليفت ماسك اللي غادي نديرو على واحد الشكل، وغادي يكون حداه واحد الارتيكل على اليمين وفيه واحد الباطن. دونك ندير واحد الباطن مثلا تحت هنايا découvrir mes services، وغادي نعطيها الكلاس button secondary. فوالا، دابا نمشيو للستايلين ديالنا. غادي نجيو هنايا قبل الفوتر، غادي نكري هذيك ليفت ماسك. غادي اول حاجه تكون بوزيشن ديالها ريلاتيف، وغادي تكون المينيموم ديال لاطايها ديالها من هايت تكون واحد 300 بيكسل، واحد الويدث ديال 45%. فوالا، دابا غادي نمشي غادي نكوبي هاد ليفت ماسك، عاوتاني غادي ندير واحد الافتر ولا بيفور باردون، تكون البوزيشن ديالها ابسوليوت. هنا غادي نكريي واحد ديف اللي كتكون فوق هاد الليفت ماسك على شكل ابسوليوت، كتكون عندها الطوب زيرو، تكون عندها الرايت الليفت مثلا زيرو، تكون عندها واحد الباك جراوند غادي نديرو على شكل غراديانت. غادي ندير لينير يعني ديغرادي. غادي نقول ليه ناخذوا لي كولور ديالنا مثلا فروم زيرو كولور، يعني الاول هو هذا والثاني غادي يكون هو هذا. فوالا، باردون غادي يكون هو هذا، وغادي نقول ليه باش يكون يشد. غادي نزيد نعطيه الويت تكون 100%، نعطيه الهايت حتى هي تكون 100% باش تاخد ديال هاد البارون. غتاخد هاد 300 بيكسل، و 100% هادي غتاخد 45% ديال هاد الليفت ماسك. وما نساوش باطون الكونتنت اللي ضروري خصنا نحدوه ديما. ولا كطلع لنا الريزلت على هادشي. غادي نحاول نقلب هاد لي كولور، غادي نحطو هنا هو الاول. هنايا غادي ندير كولور باغ اكزومبل، غادي نعطي واحد الاباسيتي واحد 0.7، واحد ليماج اللي غادي يكون اليو ار ديالها هو ايماج سيرفيس PNG. لا فوتو كنت تيليشارجيتها من الانترنت، تقدروا تقلبوا حتى نتوما نديروا لها باش تشد الليفت اولا السنتر، تكون نو ريبيت. فوالا، وفي الباك جراوند سايز غادي نقولوا ليها باش تكون كانسل. كي حنا بغينا ندير واحد الشكل يكون يعطي شويه التوش لهاد
الماسك هذا، فغادي نطلعو الفوق، غادي نكوبيو هذاك الكليبات، فوالا غادي نرجعو هنايا، غادي نحط هنايا، نرجع هادي 100%، وغادي نجي هنا غادي نعطيه 70 هنا 0. غادي تشوفوا هاد الشكل هنايا، رايت ارتكل، فوالا. هنايا نزيدو نقصو شويه، نزيدو ندير واحد لوباسيتي هنا 0.4. فوالا هكذا كتبان. نزيد واحد شويه 6، هكذا كتبان مزيان. في الرايت ارتيكل غادي نقولو ليه الويت تكون سوبورتون، هيت كذلك display flex، وغادي نقولو ليه justify كيما هذا center align items center، اولا وي فوالا. انا غادي نقول ليه flex direction common، مزيانه. دابا غادي نزيدو واحد لو تيتر فوق من هادشي، يكون h3 مي سيرفيس. فوالا دابا مزيان. تبقى لينا هاديك البوطون PTN secondary، شنو نقلبو على ديك PTN اللي كانت عندنا برايمري، كوبيو هادشي كامل، كوليو هنايا، بدلو هاد لا كولور. دابا نحاولو ندير واحد الجرين، اختارو واحد، نشوفو النتيجة، شوفو كي كتبان اليغونت. كبرو السايز شويه، نديرو فونت سايز 17 بيكسل. فوق كلاس ديالنا ديكلاراو نعيطو السيكشن ديالنا ونعطيوها كولور، واحد باك جراوند اللي هو بلو. فوالا كتشوفوها دابا كيف كتبان. غادي نعطيوها واحد المارجين ديال فوق 5 رين مزيان. فوالا هذا هو الشكل ديالها كيفاش كيبان. دابا غادي ندوزو للفورم ولا كونتاكت، غادي ندير واحد الفورم ديال الكونتاكت تحت من هاد لا سيكسيون، وفي الاخر كاع غادي يبقى لينا الفوتر كيف قلت لكم قبل اللي هو اخر حاجه. ميرسي افو. دابا غادي نكملو الخدمه ديالنا في لاباج اكوي. غادي نزيدو لا سيكسيون ديال كونتاكت، غادي نجيو هنايا تحت هاد لا سيكسيون نزيدو سيكسيون اخرى، نعطيوها واحد الكلاس ديال كونتاكت. فوالا غادي نجيو هنايا غادي نكريو واحد ديفيزيون، الاولى غتكون سميتها بوين ليفت فورم كول، غادي يكون وسط منها واحد الفورميلير، والثانيه غادي يكون سميتها رايت فورم كول. فوالا انا كندير هاد كنحاول نكوبي لي طاغ اكسيتيرا باش ما نطولش عليكم في الفيديو، باش يكون داكشي خفيف عليكم، باش تكونش الدوره طويله. دابا هنايا وسط هاد الفورميلير غادي نكري 3 انبوت، نكري الانبوت الاولى، انبوت الثانيه، الانبوت الثالثه، وواحد تكست اريا. تكست اريا غتشوفوا المهم الشكل ديال هادو. هنا غادي نديرو كلاس تيغال، كوبيو هادشي، غادي نديرو نو تيتر، اوبجي باردون، هنا غادي يكون نيميرو دو تيليفون تاعي،
هنايا اوبجي. وغادي ندير واحد البليس هولدر. بليس هولدر هو داك التكست اللي كيبان في وسط الانبوت، يعني فاش ديروه غادي يتحيد، فاش غتحطوا الماوس غيتحيد. تشوفوا كيفاش. غادي نديرو نو كومبليت اللي بغيناها تبان هنا في بليس هولدر، باردون بليس هولدر. هنا غادي نديرو بليس هولدر، غادي نديرو titre, votre titre. هنا نديرو ايميل حسن، placeholder votre ايميل. فوالا. هنايا غادي نديرو placeholder votre message. دابا الرايت كول غادي نديرو فيها واحد الايماج في الاس ار سي. غادي نحطو الايماج ديالنا هي support.png تيليشارجيتها من الانترنت. اختاروا اللي بغيتو. غادي نمشيو للسي اس اس ديالنا، نجيو هنا فوق فوتر، غادي نديكلاريو دوت كونتاكت، نعطيو واحد المارجين ديال 2 ريم 5 ريم الفوق، وغادي نعطيوها 5 ريم الفوق ولتحت. وغادي نجيو لتحت، غادي نديكلاريو هذاك الرايت باردون، غادي نديكلاريو ديك ليفت فورم كول. فورم ديالنا غادي نديكلاريو كونفليكس، نديكلاريو كونفليكس ديسبلاي فليكس دايركشن كولن. هنايا justify content خاصو يكون between in items سيكون start. فوالا. وبالنسبة للليفت والرايت كولوم هي والرايت كول بغيناهم يكونوا يشدو لاطاي ديال 100% ليهم width 100%. نجيو هنايا ل right form call، غادي نقولو ليه width 100%. غادي نقول ليه display flex، غادي نكوبيو هادشي كامل. غادي نجيو ليماج ديالنا اوسي، غادي نعطيوها السايز واحد الويدث اللي غادي تكون باغ اكزومبل. نجيو هنايا غادي نديرو display، غادي نمشي دابا لي زينبوت اللي عندي input وحتى text area. وغادي نعطيها ستايلين، نبداو بالبيدين، نعطيوها مثلا واحد الرين فوق لتحت و 2 رين في الجناب. في البوردر نعطيوها نون، في الاوتلاين نعطيوها نون، في المارجين فوق لتحت غادي نعطيوها فوق يكون مثلا واحد 0.7 رين. فوالا. وفي بوكس شادو عاوتاني عندنا البوكس شادو، فغادي نعطيوها واحد 0 مثلا 3 بيكسل 7 بيكسل موان 6 بيكسل كولور نوار. شوفوا لي الريزولطا اكسلون. دابا مزيانه. نعطيو لها واحد الويدث تكون 100% ديالهم كاملين.
هذه هي النتيجة. وهنا بلاصة ستارت فغادي نقولو ليه على حساب ديك ليماج باش تكون عندنا سنتر على هاد الشكل مزيانة. وهنايا اوسي نقولو ليه سنتر، نزيدو لها واحد شوية نقول ليه 75% على هاد الشكل كتبان. ما نساوش نزيدو هنايا الفوق واحد، نقولو ليه مثلا واحد الارتيكل اللي وسط منو غادي تكون عندنا واحد H2 وعاوتاني غادي تكون معاها واحد P. غادي نكتبو هنايا كونتاكت، نقول ليه مثلا باغ اكزومبل هنايا n'hésitez pas de nous contacter. فوالا ونجيو ندخلوها في هاد الليفت كول باردون تكون على هاد الشكل. كونتاكتي نشوف النتيجة. هنايا مغاديش نديكراريو هاد ديسبلاي باش تكون انها هنايا فليكس. بار كونتر نحيدو هاد الويتس غادي نرجعو غير 50% باردون، خاص كل كولون تاخد 50% ديالها. رايت كون نحيدو لنا الويتس فوالا. باردون هنايا خاصنا نربيو كاع هادشي كامل، خاصني نربيه في ارو. نسيت ما درتش هاد لوكا دونك باردون. ديرو كونترول شيفت بي تكتبو راب وديرو ديف دوت رو. هنا توربا وسط ان رو. هي النتيجة. وبالنسبة لهاد ارتيكل غتكون خارجة تكون هنا. ارتيكل تكون الفوق. ولا هذا هو الشكل. وغادي نجيو نقصو في هذيك ايماج ديالنا نرجعوها 70%. هذه هي النتيجة. ان شاء الله من بعد غادي نشوفو كيفاش نزيدو الفوتر. غادي تكون حتى هو فيديو قصير باش نتمنى ندوزو الريسبونسيف ان شاء الله.